السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في هذا الفيديو الجديد. درس اليوم في إطار مادة الإعلاميات سنتكلم على راكورسي دو كلافي. دونك هاد ثلاثة لي فونكسيون اللي غنتكلم عليهم اليوم هما كوبي كولي اونغوجيستري في هاد لا فيديو هذا. دونك تبعوا معايا الله يخليكم. بالنسبة للإيطاب الأولى قلنا بأن غنشوفو لا كرياسيون اونغوجيسترومون دوكيمون. شنو دونك كاين شنو هما لي فون لي كلا باردون لي راكورسي و لي كوموند اللي غنستعملوهم. دونك هنا في لا كرياسيون دوكيمون غنحتاجو بوطون كونترول بليس ان سي تي ار ال بليس ان. بالنسبة لوفيرتور دوكيمون غنحتاج كونترول بليس او. بالنسبة هنايا لا سوفغارد ولا لونغوجيسترومون دوكيمون بيان سيغ وورد ولا اكسل باوربوينت غنحتاج كونترول بليس اس. دونك هنا باش في لا فيرميتور دوكيمون غنحتاج كونترول بليس دبل في. بالنسبة لي كوموند يعني اللي أكثر استعمال هنا لي زاكسيون كورونت هنا. دونك هنا باش نسيليكسيوني باش نكوبي ان تكست دونك خصني نسيليكسيوني ليا التكست باغ اكزومبل ولا باراغراف ولا المو غنسيليكسيونو غنحتاج هاد لا كوموند كونترول بليس سي. دونك باش نكولي هاد التكست انا كتبت انا تكست ولا نقدر تكون مو نقدر باراغراف غنحتاج كونترول بليس في يعني باش كوبي كولي. ما عدا اكس يعني كتكوبي مره كتكوبي هاديك المو ولا اولا لو تكست اللي غادي انايا نحيدو. بالنسبه الا بغيت نانيلي وقع ليا غلط بغيت نانيلي هذا يمكن ليا نستعمل كونترول بلس زد باش نتراجع على داك لوبيراسيون ديال كوبي كولي. الا بغيت نعاودها الا بغيت نعاود نرجع لهداك الكوبي باغ اكزومبل كوبي كولي ولا داك التكست اللي كوبيتو بمره غنقدر ندير كونترول بلس بلس ايكغيك. بالنسبه للناس اللي كيبغيو يشيرشيو على لي مو مثلا عندي تكست عندي واحد تكست لا طاي ديالو كبير فيه لاباج كامله ونشيرشي على ان مو ولا فراز ولا نقدر نستعمل كونترول بلس اش باش يعطيني واحد بواط ديالوغ فيها غوشيرش. بالنسبه هنا لامبريسيون كنحتاجو ان كونترول بلس بي باش يلونسي بواط ديالوغ امبريمي. هاد الساعه جيد هنا. دونك هنا عندكم اي سؤال خليو لي في الكومونتير. دونك ننتقل دابا التكست. دونك التكست عندنا هو هذا. دونك هنا غناخدو لو الصون هو هذا عفوا. دونك سيليكسيوني بالكيرسور ديالي كيف ما كتشوفو كنحركو غندير من الكلافي سي تي ار ال بليس سي يا كونترول كوبي كولي. دونك غنجي هنا يعني في دوزيام باج غندير كونترول هاد المرة في سي سامبل ساهلة جدا. دونك غندير كونترول اس كما تكلمنا عليها هي سوفغاردي اونغوجيستري. دابا باش من كوبي كولي اونغوجيستري. دونك باش نشوفو نفهمو ندير هنا نسيليكسيوني هاد التكست ديالي ندير كونترول سي كونترول في هنا. دونك سامبل سامبلومون كيما تلاحظوا معايا هي كونترول سي كونترول في. نعاود لوبيراسيون كونترول سي كونترول في. دونك هادي المسألة هي بسيطة جدا. لا ميزون فورم من بعد غادي نشوف معكم لا ميزون فورم دو تكست. دونك انا دابا كوبيت كوليت غندير كونترول اس كيف ما شفنا سوفغاردي تا هي كونترول اس. دونك حتى غنسوفغاردي ليا الباج هنا. غنشوفو دابا كونترول بليس اكس اش كتعني. كونترول بليس اكس سيبوزون انا كوبيت كولي هادي دو فوا ولا بغيت نكوبي كولي ديال دو فوا ولا بغيت نعاودها. دونك هنا الا بغيت نحيدها بمره كاع ولا ندير لا باردون كوبي كولي هنا. دونك لا كيسيون اللي كطرح انا هاد الفقره بغيت بغيت نلغيها. دونك اش غادي ندير كونترول زد
انا لغيتها. دونك بغيت نعاود هاد لابارتي. دونك اش غادي نحتاجو؟ غادي نحتاجو كونترول ايكغيك. دونك هنا انا بغيت نانيلي هاد لوبيراسيون. دونك بلا ما نسيليكسيوني، دونك غادي نحتاج من الكلافي كونترول بليس زد باش نانيلي هاد لوبيراسيون، يعني باش نكوبي كولي دو فوا هاد السهم. دونك غادي نسوفغاردي كونترول اس. كونترول اس. دابا بغيت نحيد هاد لابارتي هادي، بغيت ندير نكوبيها بمره. دونك نحتاج كونترول اكس. دونك كونترول اكس ان كوبيتها بمره من هنا، وغادي نحطها هنا مثلا من اسفل. بغيت نحولها هنا. لاحظتوا معايا درت كونترول اكس هنا حيدتها، وعاود كونترول في وندير ليسباس، نكليكي على ليسباس. دونك ونعاود كونترول اس. دونك بوغ كونفيرمي لا سوفغارد، باش نكونفيرمي ناكد لا سوفغارد. دونك هذا هو دونك هذا كان موجز ديال هذا الفيديو هذا. شفنا لونغوجيسترومون كونترول اس، لونغوجيسترومون كونترول بليز سي بليز في كوبي كولي. دونك وشفنا كومون يعني انيلي واحد لاكسيون درتها مع سميتو انيليتها. كتبت واحد التكست و انيليتو، ولا درت لي كوبي كولي و انيليتو. دونك في الفيديو الجاي اللي غادي نشوف، دونك غنتكلموا على غوشيرشي. دونك لا غوشيرش، كونترول غوشيرش و كونترول امبريمي. المهم كنشكركم في الاخير، كنشكركم على حسن الاستماع. ولكن ما تنساوش عندكم اي استفسارات، ما تنساوش تخليو لي كومونتير في الفيديو، اسفل الفيديو عفوا، ونجاوبكم ان شاء الله. نستودعكم وكنشكركم على المتابعة، وفي فيديو قادم ان شاء الله.